خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو هاد الخطرة ان شاء الله، وجبنا لكم حاجة جديدة ان شاء الله. وكنت انا نزلت اعلان في الصفحة تاعي في الفيسبوك في الجروب، باش غادي نقدم دروس المحاسبة التحليلية للطلبة والمتربصين جدد، وخصوصا للناس اللي راه عاد جدد في هذا الميدان وعاد داخلين للمحاسبة التحليلية. وراني بديت الدروس، غادي نبدا الدروس ان شاء الله من الاول الدرس مورا الدرس ان شاء الله حتى نكملوا البروغرام تاع لا كونطابيليتي اناليتيك، حتى نكملوا البرنامج تاعها من الاول حتى الثاني ان شاء الله. والدرس تاع اليوم هو عباره عن تعريف بالمحاسبه التحليليه، ان ديفينيسيون سور لا كونطابيليتي اناليتيك. نعرفوا الخصائص ولي تيرم تاعها اللي نستعملوهم فيها، باش الانسان خاطر كي يعرف لي تيرم تاع باش نعرفوا لي تيرم تاع لا كونطابيليتي تاعنا، باش كي تدخل لها تكون على بالك لي تيرم تاعها. المهم انا بلا ما نطول عليكم نبدا لكم في الكور. والكور راني غادي دوك نخدمه في بي دي اف وننزله في فيسبوك، اللي بغى يتيليشارجي ويقرا، واللي بغى يتبع الكور عاود معايا هنا في لاشين تاعي، عاود كيف يتبع ويقرا. واللي بغا اللي ما فهمش عاد يتصل بيا ماشي مشكل، والله يجعل ربي يوفقنا ويوفقكم والحمد لله. المهم بلا ما نطول عليكم، عندنا définition de la comptabilité analytique. Définition: la comptabilité analytique est un mode de traitement des données qui prend ses sources dans la comptabilité générale pour avoir des objectifs multiples. Connaître les différents coûts d'achat, coûts de production et prix de revient, évaluation plus fidèle de certains éléments et donne résultats analytiques bien détaillés. Produire de l'information nécessaire pour améliorer la rentabilité de l'entreprise. À ce titre, la comptabilité analytique est un véritable outil de gestion et de pilotage de l'entreprise. غادي نشرح لكم هاد لا ديفينيسيون كما قال لك باللغه العربيه وبالدارجه، ونحاولوا نبسطوا لكم المعلومه. هنا راهم يقولوا باللي المحاسبه التحليليه هي شكل من اشكال معالجه البيانات اللي مصدرها من المحاسبة العامة لأغراض مختلفة، لأغراض وأهداف مختلفة. هنا لا كونطابيليتي اناليتيك نعالجوا بها طريقة معالجة نعالجوا البيانات تاعنا اللي نجيبوهم لا كونطابيليتي جينيرال، خاطر لا سورس تاع لي زانفورماسيون بور ديتيرميني لا كونطابيليتي اناليتيك سي لا كونطابيليتي جينيرال. لا كونطابيليتي جينيرال نرفدوا لي دوني من تم باش نعالجوا هاد البيانات، باش نخرجوا بور كونيتر لي ديفيرون كو، باش نعرفوا لي ديفيرون كو تاعنا، لي كو داشا، لي كو دو برودكسيون ولي بري دو ريفيان، باش نعرفوا هاد المنتوج شحال نقام لنا في الشري تاعه، في لا برودكسيون تاعه، في الخدمه تاعه، وشحال نقام لنا في كي جينا نبيعوه، لو بري دو ريفيان تاعه. Évaluation plus fidèle de certains éléments et donne les résultats analytiques bien détaillés. التقييم أكثر دقة لبعض العناصر للوصول لنتائج تحليلية مفصلة للغاية. التقييم أكثر دقة لبعض العناصر، نقيموا العناصر تاعنا، نقيموهم بأكثر دقة، بطريقة تحليلية أكثر مدقوقة كما نقولوا حنايا، فيني باش نوصلوا للنتيجة تحليلية غاية مفصلة، تحليليه مفصله للغايه، مفصله غايه كما يقول لك، النتيجه مدقوقه. produire de l'information nécessaire pour améliorer la rentabilité de l'entreprise. انتاج المعلومه اللازمه لتعيين مردوديه الشركه، تعطينا المعلومه اللازمه باش نعينوا المردوديه تاع الشركه تاعنا، تعطينا المعلومه اللازمه باش نعرفوا المردوديه تاع لي بوين فاب تاع لونتربريز. الا كان عندنا بوين فاب ولا رانا في لو بون فوا، رانا في لو بون فوا، لا رانا ملاح، ما راناش ملاح، ها فاش ما راناش ملاح، هذا لو برودوي اللي رانا خاسرين فيه، لو برودوي اللي ربحنا فيه بزاف، ربحنا فيه شويه، اللي خسرنا فيه، بيان ديطايينا ديطايينا لا جيستيون تاعنا بيان ديطاي. à ce titre, la comptabilité analytique est un véritable outil de gestion et de pilotage de l'entreprise. وعلى هذا النحو المحاسبة التحليلية هي الأداة الحقيقية لإدارة وتسيير المؤسسة، هي
في الحقيقه نورمالمون المؤسسات تاعنا ما يستغناوش عليها لا كونطابيليتي اناليتيك، وهي ندارت البروفي تاع للفائده تاع المؤسسه. بصح الله غالب حنا اغلبيه المؤسسات تاعنا ما يخدموش بها، ما يبراتيكيش بها ابار لا كونطابيليتي جينيرال. ولا ديفيرونس اللي بينها وبين لا كونطابيليتي جينيرال، لا كونطابيليتي جينيرال مقيده بمرسوم وقانونيا باش خصك ديرها اوبليغاتوار. علاش؟ للفيسك باش يكونتروليك لك لاطاف تاعك، لي بي اس تاعك، لي شارج تاعك، التي في ا. بصح لا كونطابيليتي اناليتيك تندار المصلحه تاع المصلحه تاع المؤسسه تاع الشركه، باش تعرف لا سياسيون تاعها كي راهي دايره، فاش راهي رابحه، فاش راهي خاسره، فاش عندها لي شارج بزاف. تعطينا المعلومه كما قال لك الدقيقه، المعلومه بيان ديطاي. بصح الله غالب حنا ما بلادنا قليل اللي يخدم بها، ونتمناو ان شاء الله تتعمم هاد لا كونطابيليتي اناليتيك وتدخل للميدان تاع الخدمه، وماذا بينا كاع نخدموا فيها كما قال لك الواحد. لي تيرم دو لا كونطابيليتي اناليتيك، خصنا نعرفوا لي تيرم تاع لا كونطابيليتي اناليتيك. دوك انت انسان جديد راك داخل على لا كونطابيليتي اناليتيك، خصك او ما تعرف الحاجه الاولى، تعرف لي تيرم تاعها. باغ اكزومبل في لا كونطابيليتي غادي نصيبوا لو كو une accumulation de charge sur un produit. لو كو واش المعنى تاعه؟ لو كو هي مجموعه من التكاليف لهذاك البرودوي، هذاك البرودوي مجموعه تاع التكاليف تاع هذاك البرودوي. لو كو شحال نقابل هذاك البرودوي، لو كو تاعه كيما نقولوا لو كو دو برودكسيون، لو كو داشا، هذا هو لو كو. accumulation دو شارج sur un produit. وعندنا لي كو فاريابل وعندنا لي كو فيكس. لي كو فاريابل son montant dépend du volume de l'activité. وعندنا le coût fixe, son montant est stable, peu importe le niveau de l'activité. غادي نفهمكم فيها. le coût variable يتبع l'activité تاع l'entreprise، يتبع la production، chiffre d'affaires. خدمت يتبع استغفر الله ربي لا برودكسيون ماشي chiffre d'affaires. خدمت بزاف يطلع، ما خدمتش بزاف ما يهود، ما خدمتش كاع ما يكونش. ولي كو فيكس لا son montant est stable peu importe le niveau de l'activité. مهما وصلت مهما خدمنا لاكتيفيتي بصح لو كو فيكس هذاك يقعد. سو يتبع لي شارج فيكس، هو يتبع لو كو فيكس كاع. باغ اكزومبل الواي تخلص، بغيت تخدم بغيت ما تخدمش. عطيت اكزومبل. عندنا لا ناتير دي شارج. لا ناتير دي شارج عندنا لي شارج انكوربورابل، لي شارج نون انكوربورابل، وعندنا لي شارج سيبليتيف. نقراهم لكم ودوك نعاود نفهمكم فيهم. Les charges incorporables sont communiquées par la comptabilité générale et ces charges vont servir de base au calcul des coûts. Les charges non incorporables ne doivent pas être prises en compte dans les calculs des coûts. Les charges supplétives, ce sont des charges théoriques ou fictives dont il faut tenir compte pour améliorer la précision des coûts. غادي نشرحهم لكم. لي شارج انكوربورابل هما كاع لي دوني اللي نجيبهم، لي شارج اللي نجيبهم انا بلا كونطابيليتي جينيرال، لا كلاس 6 كيما نقولوا هنايا، كاع نجيبهم تما باش بيهم نخدم لا كونطابيليتي اناليتيك تاعي، باش نديتيرميني لي كو تيوريك. لي شارج نون انكوربورابل، لي شارج اللي داخلين في لا كونطابيليتي جينيرال بصح ما يدخلوش في لا كونطابيليتي اناليتيك. تقبلهم لا كونطابيليتي جينيرال بصح لا كونطابيليتي اناليتيك ما تقبلهمش، ما يدخلوش. كاين باغ اكزومبل كاين دي بروفيزيون ما تقبلهمش لا كونطابيليتي اناليتيك. باغ اكزومبل كاين بعض لي زامورتيسمون ما تقبلهمش لا كونطابيليتي اناليتيك نون انكوربورابل في لا كونطابيليتي اناليتيك. ولي شارج سيبليتيف هادو ما داخلينش في لا كونطابيليتي جينيرال بصح يدخلوا في لا كونطابيليتي اناليتيك، ندخلوهم في لا كونطابيليتي. باغ اكزومبل لي ريميراسيون تاع لي جيرون ولا تاع لي زاسوسي ولا ما يدخلوش في لا كونطابيليتي جينيرال بصح في لا كونطابيليتي اناليتيك ندخلوهم. سي دي شارج. كاين درهم باغ اكزومبل يدوهم يمشيو ل 45 وكاع، خصنا حنا ندخلوهم، يدخلوا في لو كود دو برودكسيون والبري دو روفيان في لا كونطابيليتي اناليتيك. ودوك نولوا لهم ان شاء الله كاين كور تاعهم بالدقيق وميم لي ديتاي تاعهم. هاد لي شارج واش شكون هما. ولي شارج انكوربورابل باينين باللي كاع لي شارج تاعي اللي نديهم انا نقبض انا لي شارج تاعي من لا كونطابيليتي جينيرال. هي اول حاجه تريتي لي شارج تاعي كيما راني غادي نفهمكم دروك علاش راني نعطيكم
هاد لي تيرم دو تاع لا كونطابيليتي اناليتيك باش تعرفوا لي شارج تاعكم. باغ اكزومبل لي كلاسيفيكاسيون تاع لي شارج، عندنا لي شارج فيكس. لي شارج فيكس est une charge qui est liée à l'existence de l'entreprise indépendant du niveau de vente ou de production supporté et décaissé par l'entreprise même si aucun chiffre d'affaires n'a été réalisé. كيما كنا نهضروا على لي كو فيكس قبيله، هادو لي شارج فيكس. لي شارج فيكس كاينين مهما كانت لاكتيفيتي تاع لونتربريز، بغيت تخدم بغيت ما تخدمش، هاد لي شارج فيكس كاينين. باغ اكزومبل لي زونورير تاع مانيش تاع لي زافوكا اللي كنت نكلفهم، ولا لي بيرو ديتيت باغ اكزومبل الواي، باغ اكزومبل خدامه اللي يكونوا يخدموا بصح انا ما خدمتش، بصح عندي راه عندي الخدامه خصني نخلصهم، هادو لي شارج فيكس، عيطوني لي شارج فيكس قاعدين. وعندنا لي شارج فارياب. لي شارج فارياب est une charge opérationnelle liée au fonctionnement de l'entreprise. Elle varie selon le volume de l'activité. Les charges variables يتبعوا l'activité تاع l'entreprise. عندك برودكسيون كاينين، ما عندكش برودكسيون ما كاينينش. باغ اكزومبل اكزومبل لا ماتير فورنيتير ولا لا ماتير بريمير اللي نكونسوميها، لي كونسوماسيون تاعهم لا كلاس 600 لا كلاس 6 لا كلاس 60 لي كونسوماسيون كي تخدم يكونوا يدخلوا في لي شارج فارياب. بصح كي ما تخدمش ما يكونوش، ما كانش لي شارج فارياب، ما عنديش لي شارج فارياب، خدمت كاينين، ما خدمتش ما كاينينش، هادو هما لي شارج فارياب. ولي شارج فيكس كاينين بغيت تخدم بغيت ما تخدمش. الكرا تاع اللوكاسيون مخلصها، بغيت خدمت لا برودكسيون ولا ما خدمتش لا برودكسيون. عندنا لي شارج ميكس. لي شارج ميكس فيهم اون بارتي فارياب و اون بارتي فيكس. charge soit pour partie fixe et pour partie variable. Par exemple, à titre exemple, عندي الخدامة تاع لي زاجون كوميرسيال، قال كنت توصلوا لي عندي لهم ان اوبجيكتيف، قال كنت توصلوا لي هذا لو شيف دافير نعطيكم بريمه تاع 30% ولا 20% من الصالير تاعكم. الصالير تاعهم سي ان شارج فيكس، بصح هذيك البريمه تدخل في الشارج فارياب سيبارا. علاش خصكم تعرفوا هاد لي تام باش انت من بعد كي تبقى تخدم لا كونطابيليتي اناليتيك تعرف اكلاطي لي شارج تاعك وين تقيسهم باش تحبس لي كود تاعك، لي كود دو برودكسيون لي بري دو روفيان تاعك تعرف تحبسهم. اول حاجه خصك تعرف تريتي لي شارج تاعك. عندنا لي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت اتريبي ديريكتومون او كو دان برودوي. بون لي شارج فيكس ولي شارج فارياب ولي شارج ميكس نخدمو بهم في ان ميثود. دوك نشوفوا هنا لي ميثود تاعهم، هذه كل ميثود تدي وعندها لي شارج تاعها. شوف انا دوك انا درتهم لكم كاع هنا باش تكونوا كاع عارفينهم، بصح من بعد كي ندخلوا في لي ميثود باش لي كالكيل ديكو في لي ميثود دوك تعرفوا لي شارج فيكس كي دايرين، لي شارج عندي لي فارياب ولي ديريكت يعني كل ميثود ونخدموا بها بلي شارج تاعها. كيما قلت لكم لي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت اتريبي ديريكتومون او كو دان برودوي. هاد لي شارج ديريكت يروحوا ديريكت للكو تاع البرودوي. باغ اكزومبل لي كونسوماسيون سي ان شارج ديريكت. صافي الله يربي ان برودوي عنده برودوي ماتير بريمير تاعه تمشي له ديريكت، هادو يعطيهم لي شارج ديريكت. لي كونسوماسيون تاع البرودوي هذاك الماتير بريمير تاعه تمشي له ديريكت، هذا سي ان شارج ديريكت تمشي له ديريكت. وعندنا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هادو خصنا ريبارتيسيهم خصنا ريبارتيسيون على لي برودوي تاعنا. هاد لي شارج انديريكت فير لوبجي دان ريبارتيسيون انتر بليزيور برودوي. فير لوبجي دين ريبارتيسيون انتر بليزيور برودوي. هاد لي شارج انديريكت خصنا ريبارتيسيون. هاد لي ريبارتيسيون خصها لو سونتر داناليز. لو سونتر داناليز regroupe les éléments des charges indirectes préalablement à leur imputation au coût de produit. Fait les centres auxiliaires ou fait les centres principaux. Les centres auxiliaires, activités fonctionnelles communs aux différentes fonctions de l'entreprise. Ou le centre principal, fonctions propres de l'entreprise. Les centres auxiliaires هما اللي ما عندهمش علاقه بلا برودكسيون تاع ما عندهمش علاقه بالبرودوي. باغ اكزومبل لادمينستراسيون عندها علاقه مع كاع لي برودوي.
باغ اكزومبل بيرو ديتي دو ريشيرش عندها علاقه مع كاع تاع لي برودوي، هادو هما لي سونتر اوكسيليير. وعندنا لي سونتر برينسيبو. لي سونتر برينسيبو باغ اكزومبل اتولي دو برودكسيون، atelier de préparation، atelier de production، atelier de finition. هذه عندها علاقة مع البرودوي، تاع الاتولي تاع البرودوي. هادو نقسمو فيهم لي شارج تاعنا انديريكت. درك هادو لي ستريكتير اللي قلتهم عليكم، اللي قلت لكم عليهم لي زوكسيليير ولي برينسيبو، كل وحدين كاع عندهم لي شارج. بصح نقبض لي شارج انديريكت كاع تاوعي ونريبارتيهم على لي سونتر اوكسيليير وعلى لي سونتر برينسيبو. كاين طابلو نديروه دوك من بعد نشوفوا هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. وعندنا لو سونتر اوكسيليير وعندنا لو سونتر برينسيبال. بصح من بعد هاد لي اوكسيليير عاود نقسمهم، ندير لا ريبارتيسيون تاعهم على البرينسيبو، على لي سونتر برينسيبو. نظن بلي راكم فاهميني لحد هنا. ودرك من بعد نشوفوهم بالديتاي، كي نوصلوا لهم بالديتاي نوصلوا للطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، دوك تعرفوهم تري بيان، تعرفوهم غايه ان شاء الله، ونعاود نشرحهم لكم غايه الغايه. انا غير راني نعطيكم هنايا نظره باش تكونوا على باش تعرفوا لي باس تاع لا كونطابيليتي اناليتيك. عندنا لي ميثود دو كالكيل دو كو دو لا كونطابيليتي اناليتيك. لي ميثود دو كالكيل، لي ميثود اللي نكالكيليو بهم لي كو تاع لا كونطابيليتي اناليتيك. عندنا لا ميثود دي كو كومبلي، طريقة التكلفة الكاملة. هاد لا ميثود دي كو كومبلي repose sur la distribution fondamentale existant entre les charges directes et les charges indirectes. Tous les charges de la comptabilité générale doivent être ventilées. هاد لا ميثود هي اللي فيها لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت، وفيها نديتيرمينيو لو كو داشا تاعنا، ومن بعد نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون تاعنا، ونعاود نديتيرمينيو لو بري دو روفيان تاعنا بلا ريبارتيسيون تاع لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. نديرو لي شارج ديريكت يمشيو ديريكت للبرودوي، ولي شارج انديريكت نريبارتيوهم على لي سونتر اوكسيليير لي سونتر برينسيبو، ومن بعد لي سونتر اوكسيليير نريبارتيوهم على لي سونتر برينسيبو، ونخرجوا ونديتيرمينيو لو كود دو برودكسيون والبري دو روفيان تاعنا. كاين دوك ونبداو بها دوك ان شاء الله هي الاولى، ودوك تفهموها غايه. كي ندخلوا في لا ميثود كيفاش نكالكيليو ولا كونطابيل ريزلتا اناليتيك تاعنا في الكو كومبلي، دوك ان شاء الله نفوتوا لها ايطاب بار ايطاب. وعندنا لا ميثود دي كو بارسيال، طريقه التكلفه الجزئيه، والاولى طريقه التكلفه الكامله. هاد طريقه التكلفه الجزئيه لا ميثود دي كو بارسيال est fondée sur la distinction entre les charges fixes et les charges variables. Le recensement de chacun d'entre elles permet de calculer une marge sur le coût variable et un taux marge sur le coût variable, de calculer le seuil de rentabilité, chiffre d'affaires pour lequel l'entreprise ouvre la totalité, couvre la totalité des charges et dégage donc un résultat nul. Charge fixe sur le taux de marge sur le coût variable. Cette méthode passe généralement par l'élaboration d'un compte de résultat différentiel. هذا طريقة التكلفة الجزئية أو لا ميثود دي كو بارسيال. نخدمو بلي شارج فارياب ولي شارج فيكس، وكاين دي فورميل باش نخرجو لو كو تاعنا، لو كو سير لا مارج فارياب مع لي شارج فيكس، ونخرجو لو طو، ونخرجوا لو سي دو رونطابيليتي تاعنا عتبة المردودية، وبها ميم نعرفوا لو شيف دافير تاعنا وقتاش لا دات اللي لحقنا فيها الشيف دافير تاعنا باش كوبرينا لي شارج تاعنا، وقتاش دخلنا في الفايدة. وثاني هي سهلة، وهادو كاع اللي راني نحكي لكم عليهم كاع ساهلين، ماشي واعرين وكاع ما يخلعوكمش، ماشي حاجة شقيقة ديال الإنسان واحد يحط راسه وغير بشوية والله إلا كاع ساهلين، والله لا كاع ثاني. هذا كيما قلت لكم هذه طريقه التكلفه الجزئيه، غير دي فورميل نطبقوهم، نقبضوا الشيف دافير تاعنا، نقلعوا لي شارج فارياب، نخرجوا لو كو سير لا مارج فارياب، نكالكيليو لو طو تاع لا مارج فارياب، عاود لي شارج فيكس، نخرجوا لي شارج فيكس، ونحبسوا لو سي دو رونطابيليتي تاعنا، عتبه المردوديه كيما بالعربيه يقولوا عتبه المردوديه، ونحبسوا لي بوين مور تاعنا، لي بوين مور.
ودوك نفوتو لهم، دوك نبداو كيما قلت لكم بلا ميثود ديكو ديريكت، عاد نفوتو لهادي لا ميثود ديكو بارسيال، ومن بعد نفوتو لا ميثود دي ديريكت كوستينغ، طريقة الحساب التكلفة المباشرة. هاد لا ميثود لو ديريكت كوستينغ سابليكي aux entreprises multi-produits ou multi-d'activités par la méthode des coûts variables simples. On retient dans cette méthode que les charges variables, dans un premier temps, elles consistent à déterminer les marges sur les coûts variables par produit et par activité, déterminer les coûts fixes globalement et les enlever de la marge sur le coût variable, ce qui est OK sur le résultat. هاد لا ميثود فيها لي كو بريطابلي ولي كو ريال، وفيها لامبيطاسيون راسيونال ولي زيكار، نخرجو لي زيكار تاعنا، وهذه تاني على الطريقه السهله، ودوك عاوتاني ان شاء الله نوصلوا لها، وعاود دوك تاني عاود تعرفوها، وان شاء الله كلشي يجيكم ساهل. يلا يجعل ربي كيما يقول لك الواحد يسهل الامور ويسر الامور. وكاين دي زوطر ميثود كيما قال لك الواحد، ها هما هنايا وحنا قليل يخدموا بهم لا ميثود ديكو بار اكتيفيتي، طريقه تكلفه النشاط. هادي لي زونتريز اللي عندهم دي زاكتيفيتي ديتيرمينو لي شارجيو انا على حسب لاكتيفيتي تاعنا. وعندنا هادو لا ميثود ديكو سيب، طريقه التكلفه المستهدفه. وهاد لا ميثود ديكو سيبل باغ اكزومبل مانيش لو مارشي هو اللي يحدد لو بري دو تاع البرودوي تاعنا، ولا وكاين تاع لي زاسوسي هما اللي ديتيرمينو لا مارك بينيفيسير تاعنا. وهادو دي ميثود قلال يخدموا بهم. وحنا ان شاء الله غادي نشوفوا هادو لي 3 ميثود، هادو قلتهم لكم على تيتر كيما قال لك ثقافه عامه باش تعرفوهم وصاي. وحنا هادو هما لي ميثود اللي غادي نخدموا بهم، لا ميثود ديكو كومبلي ولا ميثود ديكو بارسيال ولا ميثود دي ديريكت كوستينغ. هادو هما اللي زعما ليهم العمده وبازين. وفي التالي اللي درت لكم انا كونكليسيون لا كونطابيليتي اناليتيك s'appuie sur la comptabilité générale. Elle constitue un formidable outil de gestion et d'aide à la décision indispensable dans la plupart des entreprises. تستند المحاسبة التحليلية على المحاسبة العامة، وهي أداة رائعة للإدارة ودعم القرار، وهي ضرورية في معظم الأعمال. كما فهمتكم أنا عطيتكم هنا ديفينيسيون. والحاجة المهمة هي في لا كونطابيليتي اناليتيك، هي كي تقبض التيسير تاعك الطابلو تكون ريزيلتا تاعك، تعرف تبارطاجي لي شارج تاعك ولي برودوي تاعك، تعرف تبارطاجي لي شارج تاعك باش ديتيرميني ان تري بون كونطابيليتي اناليتيك. عطيتكم هاد لي دو بيان كو، وان شاء الله كي ندخلوا كيما قلت لكم ندرسوا هاد لي ميثود بار ميثود، ان شاء الله دوك يجيكم كلشي ساهل. ونقول لكم واحد الحاجه والله العظيم الا ساهله، ماشي حاجه صعيبه وماشي حاجه واعره، كلشي ساهله. بالعكس هي دوك تحلالكم احسن من لا كونطابيليتي جينيرال. والله يوفقكم ويوفقني. وما تنساوش تخبروني وتعطيوني رايكم، اسكو نكمل ما نكملش، وراني نقارع كيما قال لك الواحد في الدعم تاعكم الى نكمل ولا ما نكملش، وهذا متوقف عليكم. وان شاء الله ربي يوفقنا ويوفقكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستغفرك وأتوب إليك. أشهد أن لا إله إلا أنت، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.